بتدور على طريقة تكسب بيها فلوس من غير ما تتصور بنفسك أو حتى تسجل صوتك. الموضوع بيبدأ بصورة، والصورة دي بتحولها لفيديو وترفع الفيديو ده على اليوتيوب أو على التيك توك وتقدر تدخل ربح من الفيديو ده. وإحنا هنا بنتكلم عن مقاطع الأفلام. صوت الممثلين نفسه ملوش حقوق، المزيكا دايما هي اللي ليها حقوق. يعني تقدر تعمل مشاهد من أفلام وتعمل مشاهدات عليها وتدخل الربح من خلالها. في الحلقة دي هشرح لكم خطوة خطوة هنقدر ازاي نعمل فيديو بجودة عالية جدا. يلا بينا. عشان نقدر نعمل ستايل للفيديوهات ده كانت صباحي وظهري الموضوع هيتقسم على 4 خطوات. اول خطوة ان احنا هنعمل سكرين شوت من الفيديوهات اللي احنا عايزينها وهنستخدم موقع صورة. فاول خطوة معانا ان انا هفتح موقع صورة وهسيب لكم البرومبت اللي انا استخدمته في الديسكريبشن. وهنا هل احنا هنشتغل بمقاس الريل ولا هنشتغل بالعرض؟ ده على حسب المشهد معاكم. كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنعمل ابلود وهنختار الصورة الاصلية بتاعتنا وهنعمل ريميكس. مجرد ما موقع صورة بيخلص تحويل الصورة لستايل 3D كده احنا محتاجين نحرك الصورة. طب هنحرك الصورة ازاي؟ موقع درمينا هو اللي بيعمل تحريك للشخصيات. طيب هيقابلنا مشكلة صغيرة جدا، ان اوبشن الليب سينك هنا مش شغال في مصر. عشان نقدر نستفيد بخدمات الموقع انا بشغل VPN اسمه سيت اب VPN. ده عبارة عن اكستنشن بتسطبه في الويب كروم عادي جدا. بنيجي من هنا اكستنشن هتلاقيه موجود، تكتب سيت اب VPN تعمل له انستول وتختار الدولة يونايتد ستيت مثلا. بيديلك ساعة تقدر تستخدم الVPN في كل المواقع المحظورة. بعد ما بتسطب الVPN بتفتح موقع درمينا في صفحة تانية خالص، تابة تانية، هتلاقي اوبشن الليب سينك شغال على الVPN تمام جدا. مجرد ما بنفتح الاوبشن هنلاقي في اوبشن AI افاتار حاجة اسمها كاركتر. هندوس على كلمة كاركتر وابلود للصورة اللي احنا عايزينها، وليكن هي دي الصورة اللي احنا عايزينها. في نوعين هنا من الافكتات، نوع اسمه ماستر مود وده بيعمل تحريك للجسم بشكل افضل، وفي حاجة اسمها فاست مود وعلى الاغلب انا بستخدم الفاست مود بيديني نتائج كويسة جدا وهو السريع في الجنريت. بعد كده في حاجة اسمها الليب سينك. الليب سينك هو الموقع بيديني في الخطة المجانية 15 ثانية بس. فانا هاجي هنا مثلا وهختار ملف الصوت. طبعا انا مقطع ملف الصوت عبارة عن 15 ثانية 15 ثانية على حسب المشاهد اللي معايا. تمام. بعد ما الموقع بيعمل جنريت هو بياخد من 10 دقايق لربع ساعة على حسب الضغط بتاع السيرفرات. نقدر نتفرج على الفيديو من هنا وتقدروا تنزلوه بمنتهى السهولة وتقدروا ترفعوه على كل منصات السوشيال ميديا. في خطوة مهمة جدا بعد ما بنخلص شغلنا، ان احنا لازم نعمل ديسكونكت للVPN. هنيجي هنا وهندوس على سيت اب VPN وهنعمل ديسكونكت. الخطوة دي مهمة جدا لان ممكن تيجوا تفتحوا مواقع زي موقع اليوتيوب مثلا ما يفتحش معاكم. لو في اي مشاكل واجهتكم ممكن تسيبولي في الكومنتس. اتمنى الدرس يكون مفيد جدا وتكونوا اتعلمتوا حاجة تكون مفيدة ليكم. استنوني الحلقة الجاية هشرح فيها أداة جديدة من جوجل بتعمل برودكاست وهم. اشتركوا في القناة عشان يجيلكم كل الدروس الجديدة.